عاملين ال lunch box لاولادكم خبروني والله العظيم انه شيء بحير. وغير هيك انه الاولاد هلا بس عن جد شدوا الشوب والله بصير مزعجهم بالاكل، يعني كل يوم بدهم شيء، حتى ممكن ما ياكلوا يعني عادي استنى عادي. هلا هون رح احط لهم كاتشب لهدول الصغار، رح احط لهم شوية فواكه. نفكر بطبخة بكرة بتصدقوا. حط كاتشب هاي مشان هاي بس نوقف. طلعنا دانا طلعت لي العصير يا عمري. ليك انا دانا خليني اقول له شو بحبها من دون ما في منها. انا بتعرف شو بدي شو ما بدي، والشغلات اللي بحبهم. حضرت صحن جارانيك ولوز، شي ما بيشبهه شي. شوفوا لي الصحن الجارانيك، شوفوا لي الصحن الجارانيك اللي بشهي. Love you. الدكتورة نايمة مو؟ طيب. ثلاثة فوق. شو؟ ثلاثة سوا سوا baby وقالت ما نمت هناك. ايه اختي لانه ما كثير تعبنا هني والله فرطنا. انا شو قلت لها قبل ما اطلع انام كان شي الساعة 6، قلت لها baby 30 minute sleep على النوم يلا حال. سوا سوا ثلاث ما نزلوا ما نزلوا. ايه معلش انا قلت لها اطلع نام. لا انا استغربت، فكرت رح ترجع تفيق هي thank you so لو نامت مع الاولاد ترجع بتفيق عشان تنزل تشرب قهوة هيك يعني. فقلت لها والله ما بحسن بلا الدكتورة انا. يا تشوفوا هونيك شو انبسطنا والله. عصير بس. خلص بدنا نروح مرة ثانية كلياتنا. اخذ حتى دانا، شوف دانا تلعب بالالعاب المائية ولا لا. بس والله ما والله ما بيخوفوا، بالعكس حلوين. وين هي؟ دانا بتروح تلعب بالالعاب المائية؟ زحليطة وهيك بتروحي؟ مي؟ هلا فينا يجي خوف مدام. شو بك؟ ما تعرف. بصير بس بتكلم من هني. لا لا ما حتموتي، لا عريت خلينا يموت. يلا البنات عندي شو مهضومين عليهم الحديث. لسه ما شفت ماما، بدي اشوف ماما. مين ماما؟ لا بلكي يصير بهار بموت بتكركلها. لك لا شو تموتي ما تموتي، بعيد الشر عن قلبك. تموت. سبحنا كلياتنا ما حدا صار له شيء. إيه انتوا تعرفوا تسبحوا؟ لا ما حدا يعرف يسبح، مدام ما تعرف تسبح مزبوط. ولا؟ لا ماني سبيحة، عملتني بعرف اسبح. يعني بسبح بس انه مو يا لطيف اني اخلص حالي. بتصير بس بتكر شوي شوي. انت سيري بالاول، بدي اشوفك هنيك انت وتنكي، قلت لكم نلعب الزحليطات اكثر من الطلبة. تنكي صوفي بعد صح؟ ايه باخذكم كلكم ساعة المرة الجاي. عن جد هذا المكان كثير حلو. فينا ناخذ روكسي كمان، عرفتوا؟ ساعتها انا مش بتضل بالبيت، ما في داعي تضل ايه بالبيت. شفتك روكسي يعني كانت بالتيك توك. شافتنا بالتيك توك. يعني عليك يا دندون. لا والله المكان حلو، عرفتوا؟ عصير خلص، هاتي هدول اثنين. هاي شو؟ هاتي واحد من هدول السنة.